تنخلص الضرائب ديالي، خاص حتى الدولة تعطيني بعض الامتيازات، لان ما يمكنش انا تنخلص الضريبة وما عندي حتى غير عطيني الوضع القانوني ديالي شنو هو. الامور راه ما بقاتش في المغرب كما كانت، باش نكون معاك واضح. الناس هادو دابا اللي كيجيو يقول لك تندخل مليون الدولار وجوج المليون الدولار وديك الهضرة الخاويه، راه هو الضريبة راه دابا صغيرة الشغل. وبينوا هذيك جوج المليون الدولار اللي كتدخلوا، ديك 3 المليون الدولار اللي كتدخلوا، من جهتكم فين كاينه الى غير ذلك. حيت انا صراحة الله ما عمرني انا سمعت بواحد كيطلع وتيقول لك انا تندخل مليون الدولار، انا ما عمرني سمعت هادشي. انا جيبوا لي شي مغربي الله يرحم الوالدين من الناس اللي معروفين الملايين الملايريه، تيشد يوتيوب وتيدير la chaîne قدامه الكاميرا وتيقول انا تندخل 3 الملايير، وداك الشهر دخلت 2 الملايير ودخلت. تيجيك دابا تيجيو هاد الخرج الجديد بدا يقول لك حنا تندخلو 3 الملايير 2 الملايير، وغادي ندير لكم الدورة وغتدخلوا حتى نتوما 3 الملايير. ايوا انا نقرا لكم شوية. انا مش عندي في هذا التليفون. شوفوا راه شي لعيبات بارطاجاتهم، راه السي فوجي القجع راه قال لك لا تسامح مع لا تسامح. يلاه اللي تيدخل شي 7 الملاير 8 الملاير عندها دابا المشكلة. يلاه عيطوا لكم من سخيت الوالدين، عيطوا لكم وانتم ما تدخلوا لا 7 الملاير لا 8 الملاير. ايوا خويا راه قلتيها بفمك، 3 الملاير قلتيها بفمك. ورينا خويا فين تتخطط 3 الملاير هادي. دخلنا لل compte ما لقينا والو. انت يعني كتمارس التهرب الضريبي ولا شي حاجة. دابا هاد الهضرة ما اكثرية ما تيفهمهاش. عرفتي علاش؟ حيت نتوما دابا موالفين واحد يجي بدا يبلابلي بزاف ويبين الاملاك وداكشي، فهمتيني؟ وتنخسر 7 المليون الدولار. عرفتي هذاك المليون الدولار تجي زوينة في الفم. حنا ما عمرنا شفنا هاد مليون الدولار هذا، ما عمرني شفت. انا فاشل، انا خويا ما تندخلش لا مليون الدولار لا 50 مليون لا 10 الملايين صحيحه ما كندخلوهاش اخويا. حنا هاد الناس يدخلوا هادشي تيجيو مساهل يقولوه. انا بعدا القلب ديالي كيتشد ملي كنسمع ديك 2 3 مليون دولار 4 مليون دولار. انا فمي ما موالفش يقول هاد الارقام. المهم ما علينا. قلنا سيدي المسالة ديال داك الخرطي يوتيوب راه تيبقى خرطي. انا تنقول لك الخرطي كاين، الخرطي راك شفت واحد la chaîne في يوتيوب، راه داك خونا راه تبارك الله عليه راه نويزق، راه كيشد لك كل واحد وتيعطيه. شوف تيدير ليه داك التحليل 1 زايد 1، راه شي مصائب طلع هذاك خونا راه والله العظيم. انا شي نماذج كاع ما كنت نعرفهم تعرفتهم هذاك السيد العظيم. ناس تيهضروا في ال marketing وكيهضروا لك وما تعرف يدير حتى ال marketing غير راسو غير باش ينصب على عباد الله، ما تعرفش يدير ال marketing، تيدير copier coller، ما عرف يدير ال marketing، هو ما عرفش يدير ال marketing، هو ما عرفش يديرو وغا بغيتي تنصب. ايوا راه خصك تكون marketeur، نصب بطريقة زوينة. مالك محساد؟ اش بغيت نحسد؟ اش بغيت نحسد اخويا؟ يقول لي اش بغيت نحسد؟ نحسد الخرطي؟ اش بغيت نحسد؟ عندي اخويا علاش نحسد؟ خويا امين ولاو مؤخرا كيصيفطوا لي حسابات انستغرام ديال البنات في بلدان اخرى ماشي المغرب، وجربت قبل. خويا انا الا بغيت نحسد شي واحد انا نقول لك كون اخويا لقيتيني هو اصلا ما غنحسد حتى واحد، ولكن مثلا كون راني اخويا انا مجلوب مضارباني الايام القنوت، فهمتي؟ انا الحمد لله بخير وعلى خير، خدامين الحمد لله بخير وعلى خير، ولكن الاخوان ما دابا المشكلة هو غياب الوعي، ما كاينش وعي، ما الناس دراوش، وانتم دراوش، وانتم هي دراس، واكثريتكم شحال في عمركم؟ في عمرك شي 50 عام، انت شحال مدوز في الدنيا انت باش تعرف؟